هوبا هوبا يعني. طب سؤال، بدكم تضلوا قاعدين هيك ولا ضل واقف انا؟ خش عنه من ايه؟ انه مش قاعد هيك يعني، مش راح اقعد انا. اقعد قدام العين زي ما انا بتاع. وين اجي؟ قدام العين بالظبط. اوكي. مظلموه؟ نعم. ومن الله تستلموني فيه. كل مره على اخر وقت. رجائي غين. اوكي. رفع اي لاف يو. اه اي لاف يو تو. Really, you are the best. You have a great voice and an amazing character. And you can continue like this. All Morocco's with you. Please, salam li tir ala Umayma, Sara, Fusam. Okay, salam wasal. تحية كبيرة كتير للمغرب. وقبل ما أبلش يعني بدي أحكي شغلة. أول شيء تحية كبيرة للأردن بلدي. وقبل شوي كنت احكي مع انس اخوي، كان بيحكي لي انه كريمه والمغرب كله عم يدعم فيي، و يعني من حقي انه اقول انه كل المغرب العربي على راسي من فوق يعني، و ان شاء الله اقدر ارد لكم اياها يعني. جميلكم على راسي والله. ثانك يو فيري ماتش. صراحه ما فيك بتكون مكلفه الشغله، بس انه فيك تجيبي لا تقولي ولا ما قتلوني ما حيوني غير الكاس اللي اعطوك اما ما عينيه الحرامي ما يفوتش جات اخباره بالكوتشي اما ما عينيه. ملك شيك مثل هم مثل غم لحسادك. الله خوفتيني يا ملك شيك، معلش. لحسادك مساء الحب مثل ورد لك ولاحبابك. الله اكبر عليك، كنت بتجنن بالبرايم واجتهد اكثر، نبيك دايركت على الفاينل ان شاء الله يا رب. وغني لنا لعمر مصطفى. والكبر كبر هتجيني وريني لما انت تبقى مش قادر يا عيني. والكبر كبر يا حبيبي وانا عيبي مش هنسى يوم هنك طلعت عيني. انا مش هموت عليك، انا عندي خمسه سته يضايقوا فيك تشبههم جنبي. Thank you very much. على راسي والله. يوكا ان روكا ما احلى اسمك، طالع كتير مصطنع. الله. وبلاش تاخد اوامر من حسام كل مرة، وانت فهمني كويس. اوكي خلي عندك رأي وكلمة. مش معقولة حسام بمشيك على مزاجه يا ستي. حسام بمشيني على راسه وبمون وعلى راس حسام. حسام اخوي وحبيبي. ها تعال بوس، هات بوس، هات. الله خير تمشي وبتلاقي يا ابني الهلي طلعت يا مع انه مش فاهم عن ايش بتحكي. اسراء سمير رافع. ايوه انت ولا بتعرف والله بترفع الراس انت. اوكي هي كلها شتيمه بقى ولا هي كلها شتيمه؟ يا جماعة أنا كثير هيك والله بتعقد بصوتك وشخصيتك القوية. طول بالك. إسراء سمير رافع أنت والله بترفع الراس، والله بتعقد صوتك وشخصيتك القوية، وأنت كلك على بعضك بتجنن بموت عليك. يسعد ربك مع حياتك. وأنت عم تعزف على البيانو يما ما ألزك. ما شاء الله عليك. اقرأي لي اقرأي لي ما شاء الله عليك بتجنن. خليك هيك يا ابني الأردن. يسعد ربك ان شاء الله. نمبر 1 بالتوب 5 ذس ويك، ونحن بنحبك كثير وعم ندعمك. ان شاء الله ندعي لك ان شاء الله يا رب اذا في خير اني اضل، ويا رب يعني اقدر ابيض وش اكثر من هيك يعني، وان شاء الله خير يا رب. شكرا اصلا. بلوكا سمارة. بلوكا سمارة لك روح الله معك يلي خليت الابتسامة تعرف طريقها لقلبي وعيوني من بعد ما تاهت عنهم. الله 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 رافع انت خليتني احب الحياة واتعلق فيها واحب اعيش كل لحظة فيها لانك موجود فيها. انا انت عمري بحبك يما يما. انا مش قادر يعني فلك يعني فلكتيني انت فلكتيني نصين هيك ما اقدرش انا. زينب يسعد ربك. رافع رنا عطستها يا حمك الله مبدئيا. رافع I don't know what exactly I should say. I love you and you have a great voice and an amazing character. You are an amazing man. I hope that you work more please. Continue like this. Good luck. I love you. I love you. I love you. زينب from Morocco. Hey Morocco! Love you حبيبة قلبي زينب. إيمان أمونة محمد رافع أنت روعة وصوتك أروع. كل هذا الشيء ما يجي قدام أخلاقك وتربيتك ما شاء الله. الله يوفقك إيمان من الجزائر. تحية كبيرة من الجزائر.
تحية كبيرة لكل المغرب العربي وتحية للأردن. الله يسعد ربكم. ويا براقن العالي عبد الله الثاني، يا براقن العالي وغالي والله غالي، شعرك يحب غالي والله غالي مباد. وعبد الله يا عقيد القول راعي الهاغل الهاشمية، يا وطننا عزك يدوب زغرتي